السلام عليكم. في هذا الفيديو سنتكلم عن قانون عقود العمل بإيطاليا والذي تمت المصادقة عليه يوم 21 دجنبر 2021. سوف نشرح بالتفصيل هذا القانون. ما هو قانون الدعوات؟ ما هي المهن المطلوبة؟ من له الحق ومن ليس له الحق في تقديم الطلب؟ ما هي الوثائق المطلوبة؟ متى يجب تقديم الطلب؟ وكذلك المرحلة فيما بعد تقديم الطلب. قانون الدعوات أو ما يسمى بقانون ديكريتو فلوسي باللغة الإيطالية، وهو قانون لجلب اليد العاملة من خارج الاتحاد الأوروبي، وهو قانون تمت المصادقة عليه منذ سنة 1998 بمرسوم رقم 286 للسماح لجلب اليد العاملة من خارج، وذلك حسب معايير وحسب الخصائص في المجالات التي بها خصائص في اليد العاملة. فمنذ سنة 2001 تمت المصادقة والموافقة على مرسوم التدفقات لجلب اليد العاملة سنويا بالاعتماد على قانون رقم 40/1998 اللي هو قانون من قوانين تنظيم الهجرة، وما يعرف باسم قانون توركو نابوليتانو، لهذا الاسم لمشتق من اسمين لوزيرين في تلك الفترة، هي وزيرة التضامن الاجتماعي السيدة توركو ليفيا، والسيد نابوليتانو جورجو هو وزير الداخلية في تلك الفترة. وكما نعلم أن السيد نابوليتانو جورجو هو الرئيس رقم 11 للدولة في الفترة ما بين 15 ماي 2006 إلى غاية 14 يناير 2015. قانون 40/1998 هو قانون يرتكز على نقطتين. الأولى يعتبر كوثيقة برنامجي للتخطيط لجلب اليد العاملة التي تدخل إلى إيطاليا على مدى 3 سنوات، وينظم كذلك قانون التدفقات أو ما يسمى بديكريتو فلوسي. النقطة الثانية أن مرسوم ديكريتو فلوسي هو مرسوم يخطط له من طرف مجلس الوزراء سنويا بحلول 30 من نوفمبر من كل سنة، يعني 30 نوفمبر من السنة السابقة و30 نوفمبر من السنة الحالية، للدراسة والموافقة على الحد الأقصى لحصص الأجانب الذين سيتم قبولهم بقانون الدعوات أو تدفقات ما يسمى بديكريتو فلوسي باللغة الإيطالية. الآن ندخل في تفاصيل المرسوم الذي تمت المصادقة عليه يوم 21 دجنبر 2021. ما هي المهن المطلوبة التي جاء بها هذا المرسوم؟ وهي السائقين بالنسبة لشركات نقل البضائع، عمال البناء، وعمال شركات السياحة والفندقة، وعمال الفلاحة، وكذلك عمال الذين يريدون مزاولة الأعمال الحرة. في المادة رقم 1 نجد أنها أعطت الفرصة ل 69700 عامل موسمي وغير موسمي، وكذلك أصحاب المهن الحرة. وهذه الحصة نجدها مقسمة إلى قسمين كما جاء في المادة رقم 2 التي أخذت 27700 طلب، خصصت لكل العمال الغير موسميين وأصحاب المهن الحرة، وكذلك من يريد تحويل رخصة الإقامة يعني لا كونفرسيوني. والحصة ما تبقى من الحصة 69700 أخذته المادة رقم 6 التي أخذت 42000 طلب، خصصت للعمال الموسميين في المجال الفلاحي والسياحة والفندقة. رجعوا للمادة رقم 2 التي أخذت 27700 طلب، نشوفوها كيفاش تقسمات كما جاء في المادة رقم 3 والمادة رقم 4 والمادة رقم 5. المادة رقم 3 اللي أخذت حصة 20000 طلب من هاد 27700 خصصت لشركات نقل البضائع والسلع وشركات البناء وشركات السياحة والفندقة لكل الدول التي لها اتفاقيات في مجال الهجرة مع إيطاليا، وكذلك الدول التي في صدد إبرام هذه الاتفاقيات. من بين هاد 20000 طلب التي قسمت إلى قسمين كذلك، خصصت منها 17000 طلب لكل من الدول التالية: ألبانيا، الجزائر، البنغلاديش، البوسنة والهرسك، جمهورية كوريا، الكوت ديفوار، مصر، سلفادور، إثيوبيا، فلبين، غامبيا، غانا، اليابان، غواتيمالا، الهند، كوسوفو، مالي، المغرب، موريسيوس، مولدافيا، مونتينيغرو، النيجر، نيجيريا، باكستان، جمهورية مقدونيا الشرقية، السنغال، صربيا، سريلانكا، السودان، تونس وأوكرانيا. ما تبقى من حصة 20000 هي 3000 خصصت للدول التي ستبرم اتفاقيات مع الدولة الإيطالية في مجال الهجرة في هذه السنة. لكن نقطة مهمة يجب الانتباه إليها:
بالنسبة لأصحاب شركات نقل السلع والبضائع، تقبل فقط طلبات الدول التي لها رخصة سياقة من نوع CO قابلة للتغيير في إيطاليا، وهي الدول التالية: الجزائر، ألبانيا، المغرب، مولدافيا، جمهورية مقدونيا الشرقية، سريلانكا، تونس وأوكرانيا. هذا ما جاءت به المادة رقم 3. نشوفوا دابا المادة رقم 4 اللي جات خدات حصة 7200 طلب. هي موزعة كالتالي: 100 طلب لكل الأجانب والأشخاص خارج الاتحاد الأوروبي الذين أكملوا برامج التدريب والتعليم في بلدهم الأصلي. 100 طلب لكل العمال من أصل إيطالي، يعني أنهم جدودهم أصلهم إيطالي ويقيمون في فنزويلا. وما تبقى من 7200 بقات 7000 طلب خصصت لتحويل تصريح الإقامة بالنسبة للعمال والأشخاص المتواجدين في إيطاليا، وهي موزعة كالتالي: 4400 طلب لكل العمال الموسميين الذين لديهم تصريح إقامة موسمي ساري المفعول، لديهم الحق في تحويله إلى تصريح إقامة خاص بالعمل. 2000 تصريح إقامة لكل من له تصريح إقامة للدراسة أو التدريب المهني، يمكن تحويله إلى تصريح إقامة للعمل اللي خصت ليه هاد 2000 طلب. 370 طلب لكل من له تصريح إقامة للدراسة أو التدريب المهني، يمكن تحويله إلى تصريح إقامة للعمل الحر. 200 طلب لكل من له تصريح إقامة دائمة، يعني كارتا سيجورنو، لدولة من دول الاتحاد الأوروبي ويريد تحويله إلى تصريح إقامة للعمل في إيطاليا. 30 طلب لكل من له تصريح إقامة دائمة كارتا سيجورنو لدولة من دول الاتحاد الأوروبي ويريد تحويله إلى تصريح إقامة للعمل الحر في إيطاليا. هذا هو ما جاءت به المادة رقم 4. نشوفوا المادة رقم 5 اللي خدات حصة 500 طلب للأعمال الحرة التي لها شروطها وقوانينها. بالنسبة لأصحاب المشاريع الكبرى والذين يقومون بأنشطة ذات أهمية مهمة للاقتصاد الإيطالي، التي تنطوي على استخدام موارد خاصة لا تقل عن 500,000 يورو. مصدر هذه الأموال يكون مصدر قانوني. فضلا عن ذلك خلق 3 مناصب شغل جديدة، وكذلك أصحاب المهن المستقلة الخاضعة للإشراف أو غير المنظمة لكن لها تمثيلية على المستوى الوطني والمدرجة في قوائم الإدارات العامة. كذلك أصحاب مكاتب إدارات الشركات والمراقبة المنصوص عليها بموجب المرسوم الوزاري الصادر 11 مايو 2011 رقم 850. وكذلك الفنانون والفنانون المشهورون ذو مؤهلات مهنية عالية ومعروفة معينين من قبل هيئات عامة أو خاصة في ظل المتطلبات المنصوص عليها في المرسوم الوزاري رقم 850 ل 11 ماي 2011. وكذلك الأجانب الذين يريدون تأسيس مشاريع مبتكرة وفقا للقانون رقم 221 الصادر يوم 17 دجنبر 2012. هذا ما جاء في المادة رقم 5. المادة رقم 6 التي أخذت حصة 42,000 طلب خصصت للعمال الموسميين في المجال الفلاحي والسياحي والفندقة لكل الدول التالية: ألبانيا، الجزائر، بنغلاديش، بوسنا والهرسك، كوريا، الكوت ديفوار، مصر، السلفادور، إثيوبيا، فلبين، غامبيا، غانا، اليابان، غواتيمالا، الهند، كوسوفو، مالي، المغرب، موريسيوس، مولدافيا، مونتينيغرو، النيجر، نيجيريا، باكستان، جمهورية مقدونيا الشرقية، السنغال، صربيا، سريلانكا، السودان، تونس وأوكرانيا. وكذلك خصصت 14,000 من أصل 42,000 لكل الدول التي ذكرت أن تقدم طلبات من قبل منظمات أصحاب العمل المهنية وكذلك بعض التحالف التعاونيات. كذلك خصصت 1000 طلب من أصل 42,000 اللي ذكرت لكل العمال الذين قاموا بالعمل الموسمي على الأقل مرة واحدة في خلال 5 سنوات السابقة، حيث يقوم صاحب العمل بتقديم طلب للحصول على عقد عمل متعدد السنوات. هذا ما جاءت به المادة رقم 6. من له الحق في تقديم الطلب: كل أرباب العمل سواء إيطالي أو أجنبي مقيم بصفة قانونية في إيطاليا لهم الحق في تقديم الطلب بشرط أن يتوفروا على جميع
الوثائق والشروط المطلوبة من طرف مكتب الهجرة. من ليس له الحق في تقديم الطلب سواء صاحب الشغل أو العامل، كل من له سوابق عدلية سواء محكومة أو ما زالت في المحاكم في 5 سنوات السابقة. بالنسبة للوثائق المطلوبة لتقديم الطلب: أولا العامل، صورة من جواز السفر، عنوان السكن الذي يأتي إليه لما يدخل إلى إيطاليا، وكذلك وثيقة تثبت صلاحية السكن باللغة الإيطالية تسمى إيدونتا روجاتيفا. ثانيا بالنسبة لصاحب الشغل: تنبر ماركا دي بولو 16 أورو، بطاقة التعريف، رقم الهاتف وعنوان الشركة والبريد الإلكتروني، وكذلك رقم تسجيل الشركة لدى وزارة المالية ما يسمى ببارتيتا إيفا، وثيقة تثبت تسجيل الشركة في غرفة التجارة بزورة كاميرالي، شهادة الدخل السنوي موديل أونيكو زائد بيلانشو، دورك وهي وثيقة تثبت أن الشركة تدفع الضرائب، وكذلك نوع عقد العمل الذي يبرم مع العامل، يعني المهنة، عدد الساعات، السلم وإلى غير ذلك. كل هذه المسائل يشار إليها في الطلب الذي سيملأ ويرسل إلى مكتب الهجرة التابع لوزارة الداخلية. الآن غنشوفوا المادة 7 وهي المرحلة الأخيرة اللي كتكلم متى يمكن تقديم الطلبات ومتى يمكن إرسالها إلى مكتب الهجرة التابع لوزارة الداخلية. كما نعلم ابتداء من يوم 17 يناير سيتم نشر مرسوم ديكريتو فلوسي في الجريدة الرسمية، وكذلك نعلم أنه ابتداء من يوم 12 يناير ستكون الطلبات متاحة لملئها على الموقع المخصص لهذا الغرض التابع لوزارة الداخلية. في يوم 27 يناير على الساعة 9 صباحا سيتم إرسال كل الطلبات للعمال الغير الموسميين وعمال المهن الحرة وكذلك العمال لتحويل تصريح الإقامة. وفي يوم 1 فبراير سيتم إرسال كل طلبات العمال الموسميين سواء في المجال الفلاحي أو السياحة والفندقة، ولهذا يمكن تقديم جميع الطلبات حتى 17 مارس 2022، وستتم معالجة هذه الطلبات على أساس الترتيب الزمني، أي يعني على حساب الساعة اللي ترسلت فيه الطلبات غيتم قادين بالترتيب. المرحلة ما بعد تقديم الطلبات لمكتب الهجرة التابع لوزارة الداخلية كما جاء في المادة رقم 8 والمادة رقم 9. المادة رقم 8 وهي المرحلة ما بعد تقديم الطلبات التي تنص أنه حصص الطلبات العمل المنصوص عليه في المرسوم التدفقات، أي باللغة الإيطالية ديكريتو فلوسي، تم الموافقة عليه من طرف وزارة العمل والسياسات الاجتماعية ومفتشية الشغل وبين جهات الأقاليم وكذلك الأقاليم المتمتعة بالحكم الذاتي. فبعد مرور 90 يوما من تاريخ نشر المرسوم في الجريدة الرسمية الإيطالية، إذا تبين لوزارة العمل والسياسات الاجتماعية وجود حصص كبيرة غير مستخدمة بين تلك المنصوص عليه في المرسوم، فيمكن عمل تقييم وتقسيم فرعي مختلف بناء على الاحتياجات الموجودة في سوق العمل دون المساس بالحد الأقصى الإجمالي المشار إليه في المادة رقم 1، يعني دون المساس بحصة 69700 طلب عمل، مع عدم إخلال بإحكام المادة 34 فقرة 7 من المرسوم الصادر عن رئيس الجمهورية بتاريخ 21 غشت 1999 عدد 394 بالإشارة إلى إعادة توزيع نصيب العمال خارج الاتحاد الأوروبي المدربين في الخارج المنصوص عليه في المادة رقم 4 الفقرة رقم 1. المادة رقم 9 أن الأحكام التنفيذية المتعلقة بتطبيق هذا المرسوم بهدف التبسيط جاء بتعميم مشترك محدد بين كل من وزارة الداخلية ووزارة العمل والسياسات الاجتماعية ووزارة الزراعة وسياسة الغذاء والغابات بعد التشاور مع وزارة الخارجية والتعاون، وكل هذه المعلومات موجودة على المواقع الإلكترونية لهذه الوزارات التي ذكرناها. هذا كل ما يتعلق بديكريتو فلوسي. إلى هنا نكون قد أعطيت تعريفا شاملا لقانون ديكريتو فلوسي. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. من له أي سؤال أو أي استفسار يمكن تركه في التعليقات وسأجيبه بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.